c'est la première séance de l'économie générale, programme du baccalauréat. Donc, غادي نبداو إن شاء الله بإن ريفيزيون جينيرال غادي نشوفوا à partir des chapitres اللي نورمالمون كيكونوا صعاب شوية في البروغرام ديال l'économie générale. Alors, تقدروا تطلبوا صحابكم اللي كيقراو معاكم باش إن شاء الله غنبداو هاد لو بروغرام غادي يكونوا دي سيونس لايف نشرحوا لو كور سيرتو في الأول عاد باغ لا سويت نقدروا نخدموا دي زيكزامان ناسيونال نخدموا كيلكو زيكزامان نخدموهم يعني حتى لا بارتي ديال لي زيكزارسيس. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي نورمالمون خصنا سيرتو كاينين دي زيليف اللي ديجا فاهمين لو كور كاينين اللي باقي ما فاهمينش لو كور مي بجوج نورمالمون هاد لي سيونس غادي يكونوا مهمين بزاف. اللي باقي ما فاهمينش مزيان دوك لي كور اللي دوزو كيلقاو دي ديفيكولتي فريمون غادي نشرحوا ليسونسيال كاع داكشي اللي مهم في لو كور اللي خاصو يتفهم، وحتى اللي كانوا فاهمين راه نورمالمون خاصهم ضروري يديروا اون ريفيزيون جينيرال يعني اشاك فوا يتفكروا دوك لي كونسيبت دو باز اللي هما مهمين في كل شابيتر باش ان شاء الله ملي يقربوا لي زيكزامان ما يلقاش راسو اون ريكول غادي يلقى راسو انه اجور حتى لي شابيتر اللي شحال هذا ما شافهمش ديجا باقي عاقل عليهم مزيان. دونك سيرتو مع هاد الايام ديال الكونفينمون ديال كورونا دونك اون كومبرون كو ديجا لي زيليف ما كيديروش لي كور دابا في لي ليسي ديالهم. دونك ان شاء الله حاولنا نديرو هاد الانيشيتيف باش يستافدوا لي زيتيديون اللي في الباكالوريا ولا حتى اللي في لا فاكولتي بلي سيونس في كلكو موديل. الوغ نبداو لو كور ديالنا غادي نهضر على غنبدا بلا بارتي 2 اللي فيها نورمالمون لا ريغولاسيون بار ليتا لانترفونسيون دو ليتا، وغادي نشوفوا اول حاجه لي انسيفيزونس دو لا ريغولاسيون بار لو مارشي واللي فيها نورمالمون لي دو غران بروبليم اللي عندنا في ليكونومي ديالنا اللي هو لو شوماج اي لانفلاسيون. وغادي نبداو غنشوفوا لو كونتكست جينيرال ديال هذا لو شابيتر وغادي نشوفوا لانفلاسيون فريمون غادي نشرحوا كاع داكشي اللي مهم في لانفلاسيون وفي لا بروشين فيديو نشوفوا لو شوماج اي بار لا سويت نشوفوا لا بوليتيك مونيتير لا بوليتيك بيدجيتير اي لي شابيتر اللي باقيين ان شاء الله. الوغ نبداو بلانفلاسيون. نورمالمون قبل من لانفلاسيون بعدا حنا في واحد لو كونتكست ديال لا ريغولاسيون بار لو مارشي كان عندنا قبل في لي زيكونوميست ديالنا ملي كنهضروا على ليكونومي خصنا فريمون نكونوا فاهمين واحد الحاجه يكون او موا عندنا واحد لابيرسو هيستوريك يعني على التاريخ ديال ليكونومي ديال الاقتصاد. حنا اون جينيرال في التاريخ ديال الاقتصاد ديالنا كنفرقوا ما بين دي زيبوك. عندنا ليبوك اللي هو قبل من لا كريز ايكونوميك اي فينانسيير ديال 1929 كانت عندنا ان كريز فينانسيير اي كريز ايكونوميك، كان عندنا ليبوك اللي قبل منها وليبوك اللي من بعدها حتى وصل نورمالمون سيرتو ملي كنبغيو نفرقوا لي زيبوك الكبار حتى وصل حتى لا كريز ديال لا كريز بتروليير ديال 1973 ديال 1973 عاد باغ لا سويت لا ديرنيير كريز ديال 2007 2008. حنا نورمالمون في هاد لي زيبوك كان عندنا واحد التقلبات في لي تيوري ديالنا كل مره كنمشيو مع ان تيوري مع ان ايكول دو لا بونسي ايكونوميك واحد المدرسه ديال الفكر الاقتصادي كل مره كنمشيو مع واحد المدرسه اللي كانت عندنا قبل من لا كريز ديال 1929 هي ليكول كلاسيك اللي فيها ادم سميث دافيد ريكاردو ايتترا. هذه هي ليكول اللي كنا خدامين بها يعني لي تيوري لي زيكونومي مونديال كانوا انسبيري من ليكول كلاسيك يعني ملي كنبغيو ناخذوا القرارات ديالنا في ليكونومي ديالنا كنا كنكونوا انسبيري من لي تيوري كناخذوا من لي تيوري كلاسيك كنطبقوهم في ليكونومي ديالنا. مي ا شاك مومون كتجي اون كريز فينانسيير اي ايكونوميك كتقلب لينا كلشي حقاش سا غومي اون كوز لا تيوري ديالنا. ملي كتوقع ان كريز شنو كتبين لينا ان لي تيوري اللي كنا خدامين بهم راهم فاشلين اذا كنديروا واحد التغيير يعني كنبدلوا من لي تيوري ديالنا. مورا لا كريز ديال 1929 جا عندنا كاينز ليكونوميست كاينز باش عطانا دوطخ تيوري يعني اللي تسمات ليكول كينيزيان. دونك عندنا ليكول كلاسيك وعندنا ليكول كينيزيان. ليكول كلاسيك باغ اكزومبل كتقول لنا ما خصش يكون عندنا لانترفونسيون دو ليتا دونك هي اللي نورمالمون كتسمى لا ريغولاسيون بار لو مارشي. عندنا نورمالمون كيقولوا راه عندنا لي زيفي اوتو ريغولاتور دو مارشي يعني واحد لي زيفي اللي هما كيخدموا دي مانيير اوتوماتيك هي اللي كتسموا عليها لو برينسيپ ديال ادم سميث لا مان انفيزيبل يعني كاينه واحد اليد في الاقتصاد اللي ما كنشوفوهاش هي اللي كدير لا ريغولاسيون بحدا وهما اون جينيرال دوك لي زيفي ديال المارشي. كيفاش ديك لا رياكسيون ما بين لوفر اي لا دوموند باش كيقول لنا ادم سميث الا كان عندنا ان ديزيكيليبر يعني عندنا واحد لا كريز
الا كان ان ديزيكيليبر راه باغ لا سويت دي مانيير اوتوماتيك بلا ما ندخلو حنا غادي يعطينا ان نوفو ايكيليبر. يعني المارشي بوحدو غيكون عندنا دي زاجوستمون باش يعطينا ان نوفو ايكيليبر في لو مارشي سان انترفونسيون دو ليتا. علاش؟ حقاش لي كلاسيك كيقول لنا لو برينسيپ، كيهضروا على لو برينسيپ ديال ليتا جوندار. ليتا ne doit pas intervenir sur la vie économique. ليتا ما خصهاش تدخل. كنقولوا ليكونومي بالنسبه لي كلاسيك، ليكونومي سي با لافير دو ليتا. ليكونومي ما خصهاش تدخل فيها ليتا، دونك ما خصش تكون عندنا انترفونسيون ديال ليتا في ليكونومي ديالنا. دونك هما نورمالمون حقاش مع لو كورون ليبرال، يعني خص تكون عندنا واحد الحريه تامه ديال لي زاجون ايكونوميك. مي لا كريز ديال 1929 بينات لينا ان هاد لا تيوري ما خداماش. بينات لينا ان لابسونس دو ليتا عطانا اون كريز، ان لي زاجون ايكونوميك بلا ما ندخلو اون ديتاي في لا كريز كان عندنا كراش بورسيي. دونك نورمالمون اون ا بلامي لي بانك كوميرسيال، لي بانك انهم حتى هما كانوا سباب في لا كريز فينانسيير. علاش؟ حقاش ما كانش واحد الرقابه، ما كانش واحد لانترفونسيون دو ليتا في لاكتيفيتي. ملي وصلت لاكتيفيتي ايكونوميك لا برودكسيون ايتترا، ان ليتا ما كانش عندها واحد الدور كبير في ليكونومي ديالنا، وحتى ان واحد الدور باش الا وقع ديزيكيليبر تدخل. دونك ما كانش عندنا ديك لا مارج دو مانوفر باش انها تدخل سور بلاص في ليكونومي ديالنا. دونك من بعد جا كينز باش عطانا لا تيوري انترفونسيونيست، لا تيوري ديال ليتا بروفيدونس. دونك لو برينسيپ دو ليتا بروفيدونس. باش نتفاهموا كينز هو اللي عطانا سكون ابل لا بوليتيك بيدجيتير اي لا بوليتيك مونيتير. هو اللي بدا كيهضر على لي بوليتيك، لانترفونسيون دو ليتا، السياسه الاقتصاديه باش الدوله كتدخل في الاقتصاد ديالها. دونك ملي كنهضروا على لي بوليتيك ايكونوميك حنا كنهضروا على لو كورون كينيزيان. سيرت باغ لا سويت عندنا يعني كيفاش كينظروا لي كلاسيك لي بوليتيك ايكونوميك وكيفاش كينظروا لي كينيزيان لا بوليتيك ايكونوميك. ولكن ملي كنهضروا على بوليتيك ايكونوميك بلو سونس ديال لانترفونسيونيزم، يعني بالتدخل الدوله انها كتدخل بواحد الطريقه اللي هي كبيره بزاف، كينز هو اللي جاب لنا هذا الكونسيبت. جاب لنا لا بوليتيك بيدجيتير اي لا بوليتيك مونيتير اللي من خلالهم الدوله غادي تقدر تدخل في الاقتصاد ديالها. شنو قال لنا كينز؟ ان نورمالمون عندنا دي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو اللي هما بحال الشوماج بحال لانفلاسيون، اللي نورمالمون الا ما دخلاتش ليطا راه ما نقدروش نلقاو لهم حلول. المارشي بوحدو ما يقدرش يعطينا حلول لهاد لي بروبليم ايكونوميك اللي هما لانسيفيزونس دو لا ريغولاسيون بار لو مارشي. اذا حنا في هاد لو كونتكست، في لو كونتكست ديال ان لاحظنا ان عندنا انسيفيزونس. ملي كنقول شابيتر انسيفيزونس وبار لا سويت كنشوف لي بوليتيك ايكونوميك، يعني عندنا بعدا كنبينوا العله، كنبينوا لو موتيف. راه عندنا نورمالمون لانسيفيزونس ان المارشي ما قدرش، يعني الاقتصاد ديال السوق بوحدو ما قدرش يعطينا ليكيليبر دو لاكتيفيتي ايكونوميك. علاش؟ حقاش عندنا دي بروبليم اللي منهم عندنا بليزيور بروبليم ايكونوميك و سوسيو، مي منهم اكثريه اهم لي بروبليم اللي عندنا هو لانفلاسيون اي لو شوماج. داكشي علاش خاصنا نهضروا على لانترفونسيون دو ليتا بار لي بوليتيك ايكونوميك، بوليتيك بيدجيتير، بوليتيك مونيتير. سيرتو هادوما لي غروند بوليتيك، اما نورمالمون عندنا بليزيور بوليتيك. اذا نبقاو في هذا الاطار، في هذا لو كونتكست. عاد نورمالمون في هاد ليبوك ديال ليستوار كان عندنا في لا كريز ديال 1973 كان عندنا لا كريز بتروليير. حتى هاد لا كريز بتروليير عطاتنا واحد شويه لانسيفيزونس ديال لا تيوري كينيزيان. دونك ولينا خدامين بلا تيوري نيو كلاسيك اللي هي تابعه لو كورون ليبرال اللي هو نورمالمون في لو كورون كلاسيك تابعين. نيو كلاسيك راه هما تابعين لي كلاسيك، نيو كينيزيان راه تابعين لي كينيزيان. حتى بقينا خدامين في هاد ليبوك من 1973 باش مزيان تفهموا هادشي، زعما مهم انكم تفهموا. من 1973 حتى ل 2007 2008 كانت عندنا لا تيوري لا بريدومينونس دو لا تيوري نيو كلاسيك، ولينا لي زيكونومي ولاو انسبيري من ليكول نيو كلاسيك. حتى لا كريز عاوتاني ديال 2007، يعني ملي كنقول لا تيوري نيو كلاسيك راه عندنا لابسونس، كنقول لابسونس دو ليتا ما خصهاش تدخل بزاف في ليكونومي. حتى لا كريز عاوتاني ديال 2007 ديال 2008 عطاتنا عاوتاني بروبليم ان هاد يعني لانسيفيزونس دو لا ريغولاسيون بار لو مارشي، ان ليتا خصها تدخل. دونك اوجوردي يعني من 2007 2008 اوجوردي راه حنا خدامين الاغلبيه ديال لي بيي خدامين دي تيوري دانسبيراسيون كينيزيان ولا نيو كينيزيان، يعني بدينا كنهضروا على ايكول نيو كينيزيان. سي بون دابا فهمنا بعدا هاد لو كونتكست هيستوريك. دونك مزيان باش نفهموا علاش، لحقاش انا دابخي ليكسبيريونس لي زيليف ديال البكالوريا كيكونوا تالفين في لي شابيتر بحال غير كياخذوا منهم كل شابيتر كياخذوا عليه واحد الفكره، ولا كاين اللي كيحفظ. وليكونومي جينيرال راه ما كتحفظش، ليكونومي جينيرال راه فريمون فهام كامله خاصها تكون كتفهم.
كاينين شي حوايج قليل اللي خاصك تحفظهم واللي خاصك غير دير ميموريزاسيون تكون فاهمهم مزيان باش تسهل عليك الحفاظه ديالها. اما نورمالمون خاصها تفهم. اذا ملي كنكون فاهم لو كونتكست فاهم لونشينمون ما بين لي شابيتر كيسهل عليا انني نفهم ليكونومي جينيرال كامل. اذا حنا ربطنا ما بين لانسيفيزونس دو لا ريغولاسيون بار لو مارشي et l'intervention de l'État. دونك دابا اون اتاك ان بروبليم اللي عندنا في ليكونومي ديالنا اللي هو l'inflation اللي كاين ما بين لي زانسيفيزونس دو لا ريغولاسيون بار لو مارشي. المارشي شنو عطانا دي بروبليم اللي منهم l'inflation et le chômage. دونك نشوفوا دابا نهضروا على لو شوماج. الوغ لو شوم ولا نهضروا باردون على l'inflation. في هاد لا سيونس غادي نخدموا على l'inflation. فريمون l'inflation فيها بارتي دو كور اللي هي مهمه بزاف وعاد عندنا واحد لا بارتي ديال الكالكول. الكالكول بار لا سويت غادي نشوفوا في الطابلو نخدموا كلكو زيكزارسيس من دي زيكزامان باسي. الوغ دابا اون انسيست على الفهم فريمون تفهموا لو كور مزيان. دونك l'inflation اول حاجه شنو كنقصدوا بالانفلاسيون؟ الوغ l'inflation c'est l'augmentation des niveaux généraux durables et auto-entretenus des prix. خصنا نفهموا فريمون لا ديفينيسيون مزيان ديال l'inflation. حقاش ماشي توجور l'augmentation de prix راه كتعني بالنسبه لنا انفلاسيون. ملي كنقول l'augmentation des niveaux généraux شنو كيعني؟ هي لا كازي توتاليتي، يعني ماشي بالضروره كاع لي بيان اي سيرفيس في ليكونومي ديالنا يكون فيهم ان اوغمونطاسيون دو بري، ماشي بالضروره يكون كلشي فيه ان اوغمونطاسيون دو بري. حنا كنشوفوا لا موين بحال دابا ملي كنشوفوا على لي نوت النقطه ديالنا كنشوفوا لا نوت موين ديال السيمستر ولا ديال العام اتسيتيرا. دونك كنشوفوا نورمالمون لا نوت موين. الانفلاسيون ملي كنبغيو نحسبوا الانفلاسيون واش عندنا ولا ما عندناش كنشوفوا لا كازي توتاليتي، يعني كنديروا واحد لا موين. يقدر كاينين كالكو بيان راه نقصوا في الثمن ولكن الاغلبيه ديال لي بيان وحسبنا لا موين لقينا ان اون جينيرال راه عندنا ان اوغمونطاسيون دو بري. سي بون مزيان نفهموا الانفلاسيون من لي تيرم ايتيليزي كيفاش حنا اون كاليفي الانفلاسيون. عندنا جينيرال فهمناها، عندنا دورابل انها كتبقى دورابل في لو طون. ملي كنقول دورابل دونك عندنا علاقه بلو طون، انها كتبقى عندنا في لو طون. ما يمكنش فاسيلمون تكون عندنا هذا العام انفلاسيون ديال 3% نقولوا سي بون بغينا العام الجاي تكون عندنا 0% ولا 1% وفاسيلمون ممكن نوصلوا لهذا لوبجيكتيف. نو، هي دورابل. مشكل كبير عندنا في ليكونومي، صعيب باش اننا نحيدوا الانفلاسيون. دونك كتبقى دورابل وكتبقى يعني في لو طون. الا كان عندنا الانفلاسيون ديال 3% صعيب ان خصنا نديروا واحد لا استراتيجي ديال واحد 3 ans ولا 5 ans باش نقدروا نبقاو غاديين كنميتريزيو في الانفلاسيون. دونك نورمالمون عندها لو كاركتير ديال دورابل. وهنا دورابل سيرتو كنهضروا على بعض المرات كيقولوا في رمضان مثلا كيكون عندنا ان اوغمونطاسيون دو بري، مي هاد لوغمونطاسيون كتكون بروفيزوار. في رمضان كتكون عندنا حقاش لا ديموند كتزاد بزاف كتكون عندنا اوغمونطاسيون دو بري، ماشي هي الانفلاسيون كتكون دورابل. كنهضروا على العام كامل واش عندنا ان اوغمونطاسيون دو بري. اما لي زيفينمون اللي كيكونوا اكسبسيونيل ما داخلينش في لا ديفينيسيون ديال الانفلاسيون. عندنا اوتو انترتوني. هاد لو تيرم حتى هو مهم بزاف اللي نفهموه، ان الانفلاسيون كل مره كتعطينا اوغمونطاسيون دو بري سا جينير الانفلاسيون جينير اوتر انفلاسيون. نعطيكم مثال. ملي كتكون عندنا انفلاسيون ديال باغ اكزومبل 5%، شنو كيقولوا الناس؟ كيقولوا ان لو لوندومان غدا غادي يزادوا الاثمنه باش راه عندنا انفلاسيون. دونك اشاك فوا كيكون عندنا لي برودوي ولا لا برودكسيون راه كيتزاد فيها الثمن، كل نهار راه كيتزاد فيه الثمن. شنو كيوليو كيديروا لي زاجون ايكونوميك؟ كيقولوا بلاتي بيسكو الثمن يعني كيدير دي بريفيزيون لي زونتيسيباسيون، كيقولوا الثمن غادي يتزاد، كيمشيو كاع لي زاجون ايكونوميك كيمشيو لي سوبر مارشي باش كيشريو. دونك ملي كيشريو شنو كيوقع؟ كتولي عندنا ان اوغمونطاسيون ديال لا ديموند. حنا اون بروفوكي لوغمونطاسيون ديال لا ديموند حقاش قلنا بلاتي راه في الايام اللي ماجي غادي تزاد الثمن. اذا كنقول اللهم نشريو اليوم كلشي كيفكر بنفس الطريقه. دونك حتى كنتلاقاو مع بعضياتنا كاملين في لو سوبر مارشي، دونك كلشي كيشري. هنا شنو كيوقع؟ انك تكون عندنا واحد ديكالار ديال لا ديموند بارابور ا لوفر. شنو كيعطينا هادشي؟ هو كيتسبب في الانفلاسيون. دونك يولي عندنا الانفلاسيون حنا بالاعتقاد ديالنا وبلونتيسيباسيون ديالنا حنا اون بروفوك الانفلاسيون. ملي كنفكروا كنقولوا حنا اليوم كاملين غنمشيو نشريو دوك لي بيان اي سيرفيس باش ما نخليوش حتى غدا ولا بعد غدا وكنشريو بواحد لا كونتيتي كبيره. دونك حنا اون بروفوك لوغمونطاسيون دو لا ديموند اي بار لا سويت l'inflation. Donc عندنا l'augmentation des niveaux généraux durables et auto-entretenus des prix. Donc ملي كيكون هاد المواصفات كاملين هنا كتسمى عندنا انفلاسيون. وسيرتو ملي كنهضروا على الانفلاسيون
كاينين بعض المرات كيكونوا دي برودوي اللي كيتزادوا في الثمن وما كيدخلوش لا ديفينيسيون ديال لانفلاسيون. هو الا كان السبب لو موتيف ديال لوغمونطاسيون دو بري هو لا كاليتي. بحال دابا عندنا واحد لا فواتور ولا عندنا ان برودوي مثلا ستيلو داير مثلا 2 ديال الدراهم، زاد مثلا هاد لا مارك ديال هاد الستيلو بدلات من لا كاليتي ديال الستيلو ولات كتبيعو ب 5 دراهم. الا كان السبب هو لا كاليتي، يعني في لا كاليتي ديال لا ماتيير بروميير تبدلات دونك كان تحسين ديال لا كاليتي، ما كيتسماش انفلاسيون. مي حنا كنهضروا في الانفلاسيون لو ميم برودوي افيك لي ميم كاركتيرستيك، كان عندنا لو ميم ستيلو نفس لي ماتيير بروميير نفس لو ستيلو باغ اكزومبل تزاد فيه الثمن، هنا كنهضروا على الانفلاسيون. اما الا تزادت لا كاليتي راه بيان سور لي بيان راه كنلقاو كل كاينه ان سول مارك كدير لنا ميم باغ اكزومبل في لي سمارت فون كل تليفون راه بلا كاليتي ديالو كل واحد بالثمن ديالو. دونك الا تزاد كان الثمن زاد راه على حساب لا كاليتي. دونك الانفلاسيون هي ملي كيكون عندنا اوغمونطاسيون دي بري، يعني بلا ما يكون السبب هو لا كاليتي. دابا حوايج اللي هما مهمين بزاف نفرقوا في هذا لو تيم ديال الانفلاسيون، هو نفرقوا ما بين الانفلاسيون ديزانفلاسيون اي ديفلاسيون. عندنا لانفلاسيون ديزانفلاسيون ديفلاسيون اي ستاغفلاسيون. دونك نورمالمون عندنا 4 تيرم اللي هما مهمين بزاف نفرقوا بيناتهم. سي بون قلنا لانفلاسيون هي لوغمونطاسيون جينيرال دي بري. عندنا العكس ديالها لو كونترير هي لا ديفلاسيون. لا ديفلاسيون كيكون عندنا لا باس دي نيفو جينيرال دي بري. عندي دي برودوي ب 100 درهم العام الجاي غادي نلقاهم 90 درهم. دونك هنا في هذا لو كا عندنا ان باس دي نيفو جينيرال دي بري. دونك في هذا لو كا عندنا ان باس دي نيفو جينيرال دي بري هي لا ديفلاسيون. الحاجه اللي خصنا نردو على البال مزيان هي لا ديزانفلاسيون. لا ديزانفلاسيون سي با لا باس دي بري. La désinflation, c'est la baisse de rythme d'augmentation de prix. Il نعطيكم مثال. أنا في العام اللي قبل كان عندي l'augmentation هو 2%. إلا كان عندي هذا العام عندي une baisse de prix. إلا كان عندي une baisse de prix مثلا كان عندي واحد البرودوي ب 100 درهم عندي دابا une baisse de prix ديال 3% ولا 2%. باس. هنا غيولي عندي مثلا الثمن هو 98 درهم. هنا غيكون عندي ديفلاسيون. مي في لو كا ديال ديزانفلاسيون هو غادي نقول لو بري باش تزاد هذا العام قل من باش كان كيتزاد قبل. يعني الا كان العام اللي فات كانت عندنا لانفلاسيون ديال 2%، هذا العام غادي يكون عندنا اوغمونطاسيون دو بري مي ان ريتم موندر، واحد لو ريتم قل من 2%. هذا العام غادي يزاد غير 1%. دونك الا قارنت انا العام اللي فات كان عندي واحد لو ريتم ديال لوغمونطاسيون ديال 2%، هذا العام عندي غير 1%، راه مزيان قدرت نقص من ديك لوغمونطاسيون دو بري اللي كانت كتزاد 2%. الا عندي هذا العام غير 1% كتسمى هذه هي لا سيتوياسيون ديال لا ديزانفلاسيون. ديما لا ديزانفلاسيون كنقارن مع العام اللي داز. دابا عندنا لا ستاغفلاسيون. لا ستاغفلاسيون هي كتسمى لا سيتوياسيون دو لا كويكزيستانس انتر لانفلاسيون اي لو شوماج. هذه واحد لا سيتوياسيون ديال لا كويكزيستانس كيكونوا بجوج ليكزيستانس ديال لو شوماج مع لانفلاسيون. هنا بلا ما ندخلوا في لي ديتاي بزاف كان عندنا واحد لا كورب دو فيليبس اللي نورمالمون اعتمدتها ليكول كينيزيان ان نورمالمون الا كان عندنا الشوماج راه ما عندناش لانفلاسيون، كان عندنا لانفلاسيون راه ما عندناش بروبليم ديال الشوماج. في لا كريز بتروليير ديال 1973 كان عندنا بروبليم ان وقعت عندنا واحد لا سيتوياسيون ان عندنا لانفلاسيون وعندنا الشوماج او ميم طون. هذه سيتوياسيون ولا سيتوياسيون اكسبسيونيل اللي وقعت عندنا في ليكونومي ان عندنا الشوماج او ميم طون عندنا لانفلاسيون. À part ça, en général, théoriquement, كنقولوا ان في لا تيوري en général الا كان لانفلاسيون ما عندناش بروبليم ديال الشوماج. الا كان بروبليم كبير ديال الشوماج راه ما عندناش بروبليم ديال لانفلاسيون. دونك لا ستاغفلاسيون هي لا سيتوياسيون دو لا كويكزيستانس entre le problème de chômage et de l'inflation. اللي هو نورمالمون ان ايفينمون اكسبسيونيل. دونك فهمنا دابا الفرق ما بين هادو كامل. دونك اللي التحقوا بلو لايف هاد لا فيديو هي ديال لا ريفيزيون جينيرال ديال ليكونومي جينيرال ديال الباكالوريا pour les élèves ديال الباكالوريا. دونك جينيرالمون بدينا في هاد لا ريفيزيون جينيرال في لا بروميير سيونس لو شابيتر ولا لا بارتي 2 بدينا بلانسيفيزونس، يعني الشابيتر الاول فيها ديال لانسيفيزونس دو لا ريغولاسيون بار لو مارشي اللي اون جينيرال فيه لو بروبليم دو شوماج اي لو بروبليم دو لانفلاسيون. في هاد لا سيونس حنا كنخدموا دابا في لانفلاسيون. دابا شفنا لو كونسيبت دو لانفلاسيون. دابا خصنا نفرقوا ولا نعرفوا شنو هما الحوايج المهمين اللي خصنا نعرفوا في الانفلاسيون من غير الكالكول ديال لي زانديكاتور ديال لي بي سي لانديس دو بري على لا كونسوماسيون. خصنا نعرفوا لي كوز دو لانفلاسيون ونعرفوا لي كونسيكونس دو لانفلاسيون.
الحاجه اللي مهمه بزاف في لي تيكست في لو تريتمون دي تيكست اللي كيكون عندنا في ليكزامان ناسيونال خاصنا نعرفوا فينا هما شنو كنقصدوا بلي كوز شنو هما لي كوز وشنو هما لي كونسيكونس. قلنا لي كوز دو لانفلاسيون اون ديستانك surtout les causes conjoncturelles on distingue entre trois causes. عندنا généralement l'inflation, ce qu'on appelle l'inflation induite par la demande وهي l'inflation اللي كنعرفوا بزاف واللي كنفهموها facilement. عندنا l'inflation induite par la monnaie وعندنا l'inflation induite par le coût. والinflation importée راه بعض المرات كندخلوها مع l'inflation induite par le coût. ديك l'inflation اللي كتسمى importée جبناها من الخارج راه كتكون داخله مع le coût. Donc l'inflation نبداو بالinflation induite يعني causée par la demande. En général حنا كنعرفوا ان في لي مارشي كاملين سواء المارشي دو بيان اي سيرفيس مارشي دو ترافاي مارشي دي كابيتو شنو اللي كيحدد لو بري ديكيليبر هما لي دو كومبوزونت دو مارشي. ديجا شفناهم في لابارتي الاولى ديال ليكونومي جينيرال. دونك عندنا لي دو كومبوزونت هما لوفر اي لا دوموند هما اللي كيديروا لا ديتيرميناسيون دو بري ديكيليبر. دونك في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس هاد لا رونكونتر انتر لوفر اي لا دوموند حتى هي اللي كدير لو بري ديكيليبر. دابا ملي كيكون عندنا باغ اكزومبل اكسي دو لا دوموند بارابور ا لوفر شنو كيعطينا tout simplement l'augmentation de prix. علاش pour faire simple نعطيكم un exemple très simple. normalement ملي كيكون عندنا دي زاجون ايكونوميك اللي باغيين يبيعوا عندهم واحد لوفر ديال 100 يونيتي وعندنا لا دوموند بزاف ديال لي دوموندور يعني طالبين 200 يونيتي. هادوك لي زوفرور غادي يوليو هما كيختاروا اللي من يبيعوا حقاش عارفين لا دوموند راه الا ما ساش من عندي واحد راه باقي عندي 200 يونيتي ا كوموندي بار لا دوموند. يعني انا كنقول لا دوموند كاينه بزاف كنقول الا ما بغيتش يشري من عندي انا كنبدا نزيد في الثمن الا ما شراش من عندي هذا راه يشري من عندي واحد اخر. علاش حيت لا دوموند متوفره بزاف. اذا ديما لي زوفرور ملي كيشوفوا قدامهم عندنا اكسي لا دوموند ملي كتزاد لا دوموند بزاف في المارشي كيوليو كيزيدوا في الثمن. وحتى لي دوموندور كيعرف الا ما قدرش يدفع داك الثمن راه كاين واحد اخر غادي يشري ديك ليميتي. دونك اون جينيرال ملي كيكون عندنا اوغمونطاسيون اكسي يعني فائض عندنا لا دوموند كبر من لوفر كتعطينا اوغمونطاسيون دو بري. والعكس عاوتاني ملي كتكون لوفر كبر من لا دوموند راه كيكون عندنا بيس دو بري. وبحال عندنا في لا ريكولت اغريكول ملي في كل عام على حسب لاغريكولتور ديالنا في دوك لي برودوي اغريكول الخضار الفواكه ايتترا كنشوفوا الا كانت عندنا واحد لا ريكولت مزيانه يعني واحد المحصول اللي هو مزيان عندنا ان بون بليفيوميتريس باش الشتا مزيان كيكون عندنا نورمالمون لا بيس دو بري. علاش حقاش لوفر كتكون ديك الساعه اكبر من لا دوموند. ملي كتكون عندنا ان موفيز ريكولت واحد المحصول اللي هو ناقص دونك ما عندناش لوفر بزاف ديالهم ديال هاد لي فروي ديال لي ليغوم ايتترا شنو كيوقع كتكون لا دوموند كبر من لوفر اذا كيكون عندنا الاثمنه ديالو كيكونوا زايدين. دونك اون جينيرال في الانفلاسيون ملي كتزاد لا دوموند بارابور ا لوفر كتكون عندنا كتعطينا une inflation وكتسمى l'inflation causée ou l'inflation induite par la demande. عندنا la deuxième cause l'inflation induite par la monnaie. هنا خصنا نفهموها مزيان. هاد l'inflation induite par la monnaie كنفرقوا في ليكونومي ديالنا ما بين جوج ديال الحوايج le besoin de l'économie et la monnaie disponible. حنا اون جينيرال سيرتو في لا تيوري مونيتاريست في لا تيوري مونيتاريست شنو كنقول لا لوفر دو لا موني دو كوريسبوندر او بوزوان دو ليكونومي. الفلوس اللي كنجو اللي كتكون عندنا في لا ديسپونيبيليتي خاصها تكون هي الفلوس اللي حنا اكزاكتومون محتاجينها ما تكونش اكثر من داكشي اللي محتاجينه في ليكونومي. دونك لو بوزوان دو ليكونومي كيكون كاركتيريزي بار لو بي بي. دوك شحال محتاجين ديال الفلوس باش نديرو لي ترانزاكسيون. لي ترانزاكسيون شنو هو اللي كيحسب لينا لي ترانزاكسيون اللي داروا في ليكونومي ديالنا هو لو بي بي. اذا ملي كنشوف كنقول شحال عندي الفوليوم شحال عندي يعني الحجم ديال التعاملات اللي غادي يكون كنشوف شحال الحجم ديال التعاملات كنقول شحال خاصني ديال لا موني. الفلوس اللي غيكونوا ديسپونيبل خصهم يكونوا كيساويو ديك الحاجه. الا كانوا الفلوس فايتين ديك الحاجه غتعطينا لانفلاسيون. علاش الناس غيوليو عندهم فلوس موجودين بزاف ولي بيان اي سيرفيس اللي متوفرين في المارشي هما نفسهم. اذا الناس اللي عندهم فلوس بزاف كيوليو باغيين يشريو اكثر. اذا شنو غادي يوقع بار سويت غيعطينا لانفلاسيون. يعني كاع الناس عندهم فلوس يعني اون اكسي يعني لوفر دو لا موني فايته بزاف لو بوزوان دو ليكونومي. شنو كيعطينا تو سامبلومون كيعطينا انفلاسيون. اذا هنا علاش في لا تيوري مونيتاريست شنو قالت لينا
يعني في لي دمان قال لنا نورمالمون الفلوس اللي كنوفروا في ليكونومي خصهم يكونوا ما يكونوش فايتين لو بوزوان دو ليكونومي. اذا هنا في لو كا ديال باغ اكزومبل كاينين دي بيي افريكان ولا دي بيي دوطخ بيي اللي نورمالمون كيبقاو يديروا ليميسيون دو لا موني. الدوله اترافير لا بنك سنترال كتبقى دير في ليميسيون دو لا موني. شنو كيوقع كيترتب على هذا هو ان كيكون عندنا انفلاسيون، يعني ما كيكونش تاثير ايجابي ولكن بالعكس كيكون تاثير سلبي. الا بقينا كنطبعوا في الفلوس وكنشرو فيهم كتولي عندنا الفلوس ديسپونيبل اكثر من لو بوزوان، دونك كتزاد l'inflation. عندنا دابا l'inflation induite par le coût. انا في لو كا ديال لو كو هو ملي كيكون عندنا لي زونتربريز ملي كيبغيو يبيعوا لو بري دو فونت. فهاد لو بري دو فونت شنو كيكون فيه؟ كيكون لو بري دو روفيان، التكلفه شحال كيتقام علينا ان برودوي، وعندنا لو بري دو فونت شحال كنبيعوا لو برودوي. يعني حنا شنو كنديروا؟ شحال تقام لنا مثلا واحد لو برودوي ب 10 دراهم كنزيدوا لا مارج بينيفيسيير ديال 5 دراهم كنوليو كنبيعوه ب 15 درهم. عندنا واحد لو برينسيپ اللي هو مهم، لي زونتربريز اون انتيري ا غاردي لور مارج بينيفيسيير. ديما مهتمين انهم تبقى عندهم او موان لا ميم مارج بينيفيسيير. انا كنربح 5 دراهم او موان خصني نربح 5 دراهم، بو امبورط واش لي بري تزادوا ولا نقصوا خصني نربح 5 دراهم. شنو كيوقع الا تزاد في لو كو ديال هاد لا برودكسيون؟ ملي كنهضروا على لو كو سيرتو لا ماتيير بروميير. عندنا باغ اكزومبل لا ماتيير بروميير كنا كنستعملوا البلاستيك، كنا كنستعملوا بزاف ديال لي ماتيير بروميير تزادوا في الاثمنه ديالها. دونك شنو غادي يوقع؟ حنا لي زونتربريز غادي يزيدوا في الثمن. علاش؟ حقاش ملي تزاد الاثمنه ديال لا ماتيير بروميير حتى لي برودوي انرجيتيك بحال دابا عندنا ليكزامبل ديال البترول ملي كيتزاد اذا راه كتزاد التكلفه ديال الانتاج بالنسبه لي زونتربريز. ولا عندنا حتى لي سالاريي حتى هما داخلين في التكلفه ديال الانتاج ملي كيتزادوا لي سالاريي، يعني لو سالير دي سالاريي ملي كيتزاد دونك حتى هو كيعطينا لوغمونطاسيون دو بري دو روفيان، يعني داك الثمن ديال التكلفه لو كو دو روفيان. دونك نورمالمون الا تزاد لو كو دو روفيان ولينا كنخسروا 12 درهم في كل بياس. شنو غنوليو كنديروا؟ ما غنبيعوش بنفس الثمن اللي هو 13 درهم، غنوليو كنبيعوه ب 17 درهم. 12 درهم زائد 5 دراهم اللي هي لا مارج بينيفيسيير اللي لي زونتربريز كيقولوا ما نتفكوش او موان تكون عندنا ديك 5 دراهم لا مارج بينيفيسيير اللي كانت عندهم. دونك شنو غيوليو كيديروا؟ غيوليو كاع هاد لي زونتربريز كيبيعوا هاد لو برودوي ب 17 درهم. اذا شنو انتقلنا من 15 درهم كان كيتباع هاد لو برودوي ب 15 درهم ولا كيتباع ب 17 درهم. اذا غيعطينا اوغمونطاسيون يعني دي نيفو جينيرال دي بري، غتعطينا لانفلاسيون. شنو السبب في هاد لانفلاسيون؟ هو لو كو، يعني جات من داك لو كو ديال لا ماتيير بروميير ديال لي سالاريي ديال لي برودوي انرجيتيك ايتترا. دابا لانفلاسيون امبورتي علاش كنقولوا داخله مع لو كو؟ حقاش لانفلاسيون امبورتي هي ملي كنشريو دي بيان د لا ماتيير بروميير سيرتو من ليترونجي وكيكون هذاك الشيء اللي في ليترونجي تزاد في الثمن كيأثر علينا باش حتى حنا كتولي عندنا انفلاسيون. حنا علاش دخلنا في لو كو؟ حقاش ملي سيرتو ملي كنهضروا على لي برودوي انرجيتيك البترول، هو راه البترول راه كيتسمى انفلاسيون امبورتي حقاش ماشي حنا السبب هو ليترونجي ان تزاد الثمن، يعني لو بري ديال الباريل دو بترول ملي كيتزاد الثمن ديالو في العالم في لو كور ديالو. دونك نورمالمون كنزاد حتى في لو كور دو روفيان ديالنا وبار سويت كيزاد في لو كو وكنزيدو في الانفلاسيون كتولي عندنا انفلاسيون. شنو السبب؟ هو لانفلاسيون امبورتي، انا دوك لي ماتيير اللي كنشريو كيجيو من ليترونجي. سي بون. دونك عندنا في لي كوز كونجونكتورال عندنا 3 كوز. عندنا لانفلاسيون اندويت بار لا دوموند، l'inflation induite par la monnaie et l'inflation induite par le coût. Sinon, il y a d'autres causes structurelles, par exemple le marché. Quand on parle des marchés oligopolistiques surtout. Dans le cas marocain, il y a un marché télécommunication, il y a un marché oligopolistique. يعني la situation des marchés, كنا فرقنا في les séances يعني داكشي البروغرام الاول ما بين المارشي de concurrence plus parfaite, marché d'oligopole, etc. لي مارشي اوليغوبوليستيك كيكون عندهم واحد كيتسمى لو بوفوار دو مارشي، عندهم واحد السلطه على المارشي على السوق. اذا كيوليو يديروا الثمن اللي بغاو بحال المارشي تيليكومونيكاسيون في المغرب كيوليو باغيين يديروا الثمن اللي بغاو، ماشي ملي كتكون ماشي بحال ملي كتكون تنافسيه لا كونكورونس. اذا في لي مارشي اوليغوبوليستيك ملي كيكون عندنا بزاف كيعطيونا لانفلاسيون كيبقاو يزيدوا في الثمن. وعندنا دوطخ كوز ستركتورال مي اللي مهمين هما سيرتو لي كوز كونجونكتورال. D'abord, نشوفوا les conséquences. Les conséquences de l'inflation عندنا des conséquences. يعني ما بغيتش باش لي سيونس ما يكونوش طوال بزاف باش تقدروا تبقاو تتبعوهم par la suite. Donc les conséquences عندنا des conséquences positives وعندنا des conséquences négatives. يعني شنو هما النتائج ديال الانفلاسيون؟ عندنا واحد النتائج اللي هما ايجابيه وعندنا نتائج اللي هما سلبيه، الاغلبيه ديالهم كيكونوا سلبيه. النتائج السلبيه كيكون عندنا على الغوفوني،
ملي كتزاد لانفلاسيون كيولي عندنا ديبريسياسيون دو بوفوار داشا. لي زاجون ايكونوميك ما كتبقاش عندهم واحد القدره شرائيه. علاش؟ ملي كنكونوا مثلا كيكون نفس لو باني ديال لي بيان اي سيرفيس كنشريوه ب 100 درهم، القفه ديالنا كنا كنشريوها مثلا ب 200 درهم مثلا، ولا نرجعوا ليكزامبل 100 درهم. واحد القفه كنشريوها ب 100 درهم، هذا العام زادت لانفلاسيون 3% ولا 5% غتولي كتقام علينا 105 درهم. وحنا عندنا واحد الغوفوني كي ديتيرميني اللي هو فيكس، عندنا 4000 درهم والقفه ولا في عوض 100 درهم ولا 105 درهم. وهذا عندنا بزاف ديال لي بيان اي سيرفيس، اللويه حتى هو زاد ب 5% اتسيتيرا. دونك نورمالمون شنو غادي يوقع؟ تولي عندنا ديبريسياسيون دو بوغ داشا. ديك 4000 درهم كانت كتجيب لي مثلا واحد 50 انيوتي من هاد لي بيان اي سيرفيس كاملين، دابا غتولي كتجيب لي غير 45 انيوتي ولا 40 انيوتي. اذا فقدت ديك القدره الشرائيه. ملي كنقول لو بوغ داشا هو شحال الفلوس شحال قادره تجيب لي من لي زينوتي، شحال لا كونتيتي اللي قادره تجيب لي من لي بيان اي سيرفيس. اذا ملي كنهضروا هذا ايفي نيجاتيف على لو ريفونو على لو بوفوار داشا، كيتسمى لا ديبريسياسيون دو بوفوار داشا. عندنا ايفي على لا موني. ايفي على لا موني كتعطينا ديبريسياسيون دو لا موني، حقاش القيمه ديال الفلوس ديما كنقولوا القيمه ديال الفلوس غادي كتنقص. علاش؟ حقاش عندنا باغمي لي فاكتور اللي كيعطيونا ديبريسياسيون دو لا موني هي لانفلاسيون. ان الفلوس القيمه ديال 100 درهم هذا العام اللي قبل كانت 100 درهم كتاخذ ليا هاد لو باني. هاد العام 100 درهم ما غتقدرش تاخذ ليا لو ميم باني اللي هضرنا عليه، حقاش لو ميم باني اللي هضرنا عليه ولا كيتقام ب 105 درهم. اذا عندي ديبريسياسيون دو لا موني، القيمه لا فالور ريال ديالها راه ما بقاتش عندنا القيمه ديال 100 درهم، دونك نقصات القيمه ريال ديالها. دونك كتعطينا في ليفي على لا موني كتعطينا ديبريسياسيون دو لا موني. عندنا ليفي نيجاتيف على لا بالانس كوميرسيال. هنا مهم بزاف لا بالانس كوميرسيال، ومازال غادي نشوفوا في لا بارتي ديال لي زيشانج اكستيريور. في لا بالانس كوميرسيال ملي كتولي عندنا لانفلاسيون كتنقص من سكون ابل لا كومبيتيتيفيتي، التنافسيه مقارنه مع لي زونتربريز انترناسيونال. ملي كيتزاد كيولي انا واحد الثمن كنت كنبيعو ب 100 درهم، دابا ولا كنت كنبيعو ب 11 درهم، دابا وليت كنبيعو ب 17 درهم. انا ما غنبقاش كومبيتيتيف مقارنه مع دوطخ اونتربريز انترناسيونال. ملي غنبغي نبيعو في المارشي انترناسيونال غيولي كيتباع ب 17 درهم، الوغ كو دوطخ اونتربريز ممكن يطلعوا لو الثمن ديالو ب 15 درهم. اذا انا ملي غنتنافس معاهم في المارشي انترناسيونال هما كيبيعوا ب 15 درهم، يعني ليكيفالون ديال الترانزاكسيون بلا مون ناسيونال كتكون 15 درهم، انا كنبيع ب 17 درهم. اذا بيان سور لي كليون في ليترونجي غادي يشريو داك لو بيان اللي كيتباع ب 15 درهم. شنو غادي يوقع؟ غادي ينقصوا لي زيكسبورطاسيون. اذا في هذا لو كا غادي نقصوا لي زيكسبورطاسيون ديالنا. علاش؟ حقاش عندنا انفلاسيون، لي بيان ديالنا لوكو ولاو كيتقاموا غاليين بالنسبه لدي كليون ايترونجي. اي اون كونتر بارتي غادي تزادوا لي زامبورطاسيون. دونك غادي نقصوا لي زيكسبورطاسيون وغادي تزادوا لي زامبورطاسيون. قلنا لي زيكسبورطاسيون علاش غادي ينقصوا، دابا لي زامبورطاسيون علاش غادي يتزادوا؟ حقاش انا كليون في المغرب بديت كنشوف انا قدامي واحد لو بيان اللي هي اون انتربريز ماروكان ب 17 درهم وين انتربريز ايترونجير كتبيع ب 15 درهم. اذا اون جينيرال لي كليون كيفاش كيفكروا غادي يشريو لو بيان اللي هو موان شار، غادي يشريو ديال 15 درهم. اذا غنوليو كنشريو دوك لي بيان امبورتي بزاف، اذا غادي نزيدو في لامبورطاسيون. اذا parmi les causes ولا parmi les conséquences ولا les effets négatifs اللي هما كبار بزاف على ليكونومي ديالنا ديال لانفلاسيون هي لا بالانس كوميرسيال، كيعطينا ديفيسيت دو لا بالانس كوميرسيال. راه نشوفوا دابا لي زيفي بوزيتيف ولا عندنا واحد لو كا ديال لي كريدي كيكون عندنا سوا كا بوزيتيف ولا ايفي بوزيتيف و ايفي نيجاتيف. هو نورمالمون ملي كنهضروا على دي كريدي عندنا لي بريتور وعندنا لومبرانتور. لي بريتور هما اللي عطاو الفلوس، لومبرانتور هو اللي تسلف الفلوس. هنا كنقول لانفلاسيون اي فافورابل بور لي زومبرانتور اللي تسلفوا الفلوس، اي ديفافورابل بور لي بريتور. كضر سا بيناليز لي بريتور وهي كتعطينا اون فافور كتعطيها لي زومبرانتور. علاش؟ انا الا تسلفت 100 درهم من عند ان اجون ايكونوميك نورمالمون ما غنرد لي الفلوس حتى العام الجاي. الا حنا في لو كا ديال الانفلاسيون الا كانت عندنا الانفلاسيون 5%، انا كندير معاه لو طو دانتيغي هو 5%، غنرجع ليه بالربح ديال 5%. انا ملي غنعطيه 105 درهم راه عطيتو نفس القيمه، حقاش اصلا الا خدينا اون كونسيديراسيون لانفلاسيون راه القيمه ديال 100 درهم ديال داك العام راه هي 105 درهم، اذا بحال عطيتو نفس الفلوس. اما هو عطاني في الاول 100 درهم وكيتسنى يربح 5%، ملي غنعطيه 105 دراهم راه يلاه بحال الى بو كوفرير لانفلاسيون، داكشي اللي تزاد في لانفلاسيون ما ربحش معايا.
اذا لي بريتور كيكونوا كيضروا بزاف بلانفلاسيون ولي زومبرانتور كيربحوا من لانفلاسيون. هنا غادي نهضروا على باغمي الحوايج اللي هما بوزيتيف. عندنا لو ديفيسيت بيدجيتير ولا الفينانسمون ديال ليطا، يعني لي كريدي ديال ليطا. حنا اون جينيرال دوك لي كريدي ديال ليطا كتكون كتخلصهم ملي كتاخذ دي كريدي وكتخلص افيك لانفلاسيون. دونك الفلوس اللي كتعطي نفس الحاجه ديال لومبرانتور، حقاش في هذا لو كان ديال ليطا ملي كتاخذ دي كريدي راه كتكون في لا سيتوياسيون ديال لومبرانتور. دونك ملي كتسلف الفلوس ملي كترجعهم افيك لو طو دانتيغي راه بحال عطات نفس القيمه ولا او موان كتنقص. الا كان لو طو دانتيغي باغ اكزومبل 10% ولو طو دانفلاسيون هي 5%، راه بحال ما كتخلصش 10% ديال لانتيغي غياب، راه بحال كتخلص يلاه 5%. دونك نورمالمون حتى ليطا انها كتربح من لا سيتوياسيون، يعني كوتي كريونس دو ليطا ولا باردون لي كريدي دو ليطا انها كتربح من هاد لا سيتوياسيون ديال لانفلاسيون. دونك هذا اون غروسو مودو، هذا اون جينيرال دونك اون غروسو باردون. دونك هذا اون جينيرال هما لي كوز ولا لي كونسيكونس، يعني شفنا لي كوز اي لي كونسيكونس دو لانفلاسيون وشفنا حنا شنو كنقصدوا بلانفلاسيون. عندنا لا بارتي دو كالكول ان شاء الله في لي بروشان سيونس نشوفوا لا بارتي دو كالكول كيفاش غادي نحسبوا بلي بي سي. المهم ماشي صعيب بزاف. دونك الا كان عندكم دي كيسيون تقدروا تسولوني، تقدروا تخليو دي كومونتير ولا تصيفطوا لي دي ميساج في فيسبوك باش ان شاء الله نجاوبكم. وفي لا بروشان فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا هذا الشوماج، غادي نهضروا على الشوماج. سينون تقدروا تشوفوا حتى لاشين يوتيوب ديالي مصعب بن يوسف، راه ديجا فيها دي فيديو على المارشي، على بليزيور شابيتر في ليكونومي جينيرال. وتقدروا تتبعوا حتى امين نصر الله ديجا عنده بليزيور فيديو سوا فيسبوك دي لايف فيسبوك وحتى في لاشين يوتيوب امين نصر الله. دونك على بروشان فيديو ان شاء الله.